ما تقول انا زخشة ورقبتي هيك وتوني يلا ضعفت روحي وما عندي مثل جيان هاشم اشتافات ورقبه طويلة، مو نحيفه، ما يلوق لي الذهب بالثخين ما الشيخات اللي هيك يعمل عين. تعاي تقهوي، تعاي، مشكلتك محلولة باباتي، مشكلتك محلولة. والله عبالي ما حاطين بيها قهوة، بس هم زين ما فشتين الولد. تعال تقهوي. ليش؟ شنو معناتها هاي؟ شبيك؟ يلا ما يستجيب الله دعائك، لو يستجيبه شعدل احوالك. بوماي. افتهمنا والله، افتهمنا والله، افتهمنا الشفرة دي توصليها، افتهمنا، عرفنا الموضوع اللي تحكون عنه. شوفوا لنا غير موضوع يا اخي، هذا الموضوع احكوا به بالفايبر. بالعراقي ما عندنا شرطة، عندنا بوليس. وش معقول اياها؟ وهذا الفيديو مالتك ما بيه رسالة وما راح اجيب اللي يكضها.